سلام البنات، ان شاء الله تكونوا لاباس وبصحه جيدة يا ربي. كما راكم تشوفوا في هذا الفيديو جبت لكم فوتوات تاع ماكله، كيفاه نزينوها، كيفاه نديكوريوها، surtout دوكا رمضان راهو على الابواب، وفي هذا الشهر الفضيل نشتيو نزينو الماكلة تاعنا ونريقلو الطابله تاعنا للضياف ولعائلتنا الشخصية. اكيد كما راكم تشوفوا في هذا الفيديو فوتوات فيما يخص les salades، ايضا الطبق الرئيسي، وكذلك الفاكهة كيف نقطعوها، كيف نحطوها. المهم ان شاء الله يعجبكم هذا الفيديو البنات، وما تنسونيش باشتراك لا عجبتكم القناة تاعي بالتأكيد، لأني راح نشارك معكم أيضا وصفات للشعر والبشرة اللي ناجحة 100%. المهم البنات، مشاهدة ممتعة للجميع.